किड़ी बात कर रहे हैं। वो सोहना जो जा जागे गारों में रोया। अजय सारे नहीं बोले, फिर कह लो सुभान अल्लाह। वो सोहना जो जा जागे गारों में रोया, वो उम्मत की खातिर परेशान होया। हो जाए जा मेरी कुर्बान उन पर, उतारा है अल्लाह ने कुरान जिन पर। हुण बिला ताखीर आप दे सामने मैं अज दी इस मजलिस दे मेहमान मेरे बरादर अजीज जीनतुल कुर्रा हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद नुमान जाफर साहब नूं तिलावत वास्ते दावत देना। आप दे सामने तिलावत कलामे पाक पेश करते हैं और इंशाअल्लाह उन्हां तो बाद हज़रत मौलाना कारी खालिद मुजाहिद साहब का खिताब शुरू हो जाएगा। मोहब्बत नाल सब दोस्त तशरीफ रखो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वसीक़ الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام
الحمد لله وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا
حدائق وأعنابا وكواعب أترابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا
لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم.